السلام عليكم، شلونكم بنات؟ شخباركم؟ شلونكم؟ زينين؟ طبعا هاي الدورة هي جديدة، فاليوم وصلنا للطور السابع، طبعا عفوا درس السابع، طور الدللول، من الأطوار الصعبة، يعني من الأطوار الجدا صعبة، فالله يعينهم، الله يعينهم. طور جدا صعب، بحيث هاي هسه عندنا هنا الطالبة: السلام عليكم علوية، جالسة أحاول، طبعا هي خليجية ويصعب عليهم طور الدللول، الخليج جدا يصعب. السلام عليكم علوية، جالسة أحاول، الطور ما يضبط، ف الله يعينكم. بنات، طبعا أنا هم دا أنزل الدرس، يعني من أنزل الدرس للطالبات، مثلا هسه تشوفون أني منزلة، لحظة، أني منزلت لهم هذا الدرس اليوم، يوم الأحد نزلته، يعني يعتبر هذا هو الدرس هذا، فمن نزلته لهم هم يطبقون عليه، فأنا هذا أيضا أنزله بالتليجرام، الجروب اللي هو كاتب عليه صوت بنت المنهال، يعني شكو قصيدة، شكو نعي، شكو مجلس، أني أنشره بذاك الجروب. اللي تريد الرقم موجود، راح نخليكم اياه هنا بالنشر ان شاء الله، تراسل مديرة اعمالي وهي تضيفكم بهذا الجروب ان شاء الله. تمام يا قلبي. وبالنسبة لهذا المعهد، لا، هو جروب، يعني هذا دروس خاصة.